من بعد ما شفنا لي بريميتيف ستاندار في هاد لا بارتي وفي لي فيديو qui vont suivre ce vidéo nous allons voir les primitives étendues. Ou les primitives étendues ce sont des objets qui sont plus complexes que les objets des primitives standards. Donc je clique sur Alt W pour agrandir la fenêtre et je vais choisir ici poulettre. Je vais choisir poulettre. Poulettre c'est un objet sous cette forme على هذا الشكل على شكل واحد الجوهرة و هاد لوبجي هذاك نقدروا نابورتو ليه بليزيور موديفيكاسيون على اساس اننا نغيروا له الشكل ديالو كما شفتوا هنايا ملي اختارينا لوبجي و جو لي بوزي ايسي خرجوا بليزيور اوتر paramètres et propriétés. Bien sûr là on peut changer la couleur dielo comme tous les autres objets. Je vais choisir ici le vert par exemple et هنايا عندنا في لي بارامتر كاين فامي فيها تكترا qui veut dire 4 en latin. كاين الكيوب ولا اوكتالك اللي كاين عليها راه il va se transformer sous forme de cube. Je vais le faire bouger ici pour voir la figure plus claire. كاين دوديك ولا ايكوس اللي كتعني ان المجسم عنده 16 حرف. فوالا وممكن نحولو حتى على شكل اطوال وهاد ليطوال كتكون شكل اطوال 1 اللي فيها الحروف حاده ولا اطوال 2 اللي فيها الحروف اقل حده. دونك غادي نرجعو على شكل تكترا ونمشيو نموديفيو اكثر. هنايا كاينه البارامتر هنا كاين البارامتر بي اي كيو. هاد البارامتر بي اي كيو كيخلينا كنغيرو لا ديستونس اونتر لي سومي كنغيرو لا ديستونس اونتر لي سومي. غنمشي هنايا نحركو باش يبان لكم الريزولتا اكثر. هنا كنبقى نتحكم فيه كما بغيت لهنا سواء على بي ولا على كيو كيولي واحد الشكل اخر. هنايا كنبقاو نتحكموا في بي و كيو على حساب لو بوزوان ديالنا. دونك كنمشي هنايا جو في لو فيغ تورني بلوس. المهم مع الاكسبيريونس راه كتوليو كتحكموا فيه اكثر وعلى حساب بوزوان. لهنايا عندنا 0.38 0.3 تقدروا تغيروا الارقام jusqu'à ce que vous serez satisfait. هنا كاين لي زيشيل دي زاكس تا هو اللي كنتحكموا فيه. الا شفتوا لهنايا راه غادي نبقى هنا. الا كبرت هذه راه غادي تولي عندي كنخرج الاحرف بزاف تلصوت تولي على شكل نجمه. والكيوتا هي كاينين احرف ديال الكيوتا هما اللي كنقدر نخرجوهم هنا. شي سيغتان سومي كنخرجوهم ولا ممكن اننا حتى ندخلوهم. والاير حتى هي لا ميم شوز عن مجموعه من الاحرف وحدين اخرين هنا كيتبدلوا حتى هما. فوالا جو في رينيسياليزي لو تور. تقدروا الا درتو دي موديفيكاسيون ترينيسياليزيو لي زيشيل les échelles d'axe. Donc c'est tout ce que nous avons ici. Bien sûr عندنا le rayon. هنا باش نكبروا لوبجي ولا نصغروه كنمشيو للغيون نقدروا نزيدو فيه بحال ما هكا ولا نصغروه. Donc هذا كان c'est tout ce qui concerne le polèdre. La partie suivante nous allons voir le tore.